والصلاة والسلام على رسوله وأصحابه المتأدمين بآدابه. أما بعد، حضرة رئيس الحفلة الميمونة والضيوف الأعزاء والأساتذة الأجلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولاً وقبل كل شيء أحمد الله حمداً كثيراً على أنه أتاح لمثلي من الطالب الحقير هذه الفرصة السعيدة السارة التذكيرية للقيام بين أيديكم وللإعراب عما في قلبي أمام حضرتكم. ثانياً، أقدم أصالة عن نفسي ونيابة عن جميع أبناء مدرستي وأعضائها والقائمين عليها كلمات الشكر الجزيل التي تفيض بالحب والاحترام والإخلاص والوفاء إلى كل من لبى نداءنا وأجاب دعوتنا المتواضعة وشرفنا بقدومه الميمون في حفلتنا السنوية. أيها السادة والسيدات، مدرستنا هذه مركز دعوة الحق والعلوم الإسلامية، قد أسست قبل ما يقرب 28 عاما تحت إشراف فضيلة الشيخ رياسة علي ظفر البجنوري، تغمده الله بغفرانه وأسكنه فسيح جناته، شارح صحيح البخاري باسم إيضاح البخاري، والأستاذ الألمعي في الحديث الشريف، والشخصية العبقرية في رحاب الجامعة الإسلامية العريقة في شبه القارة الهندية دار العلوم بدوبند. هذا هو الشيخ الذي كتب نشيدها حلو السماع وتأثير الفؤاد. أيها الحاضرون، كل من يطأ قدمه في هذه المستوطنة الواقعة على حدود عاصمة الهند كثيفة السكان المسلمين لا يصدق قطعا، لأنها كانت مقفرة خرابا يبابا خالية عن الحجر والبشر، إذا وضع أولياء الله الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الحجر الأساسي لهذه القلعة المتينة، بما أنهم تفرسوا بنور الله صدقا لما قال سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم: اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله. وكأنه أوحي إليهم أن هذه المدرسة ستصبح فيما يستقبل من الزمان منهلا علميا دينيا ينهل من مناهلها عدد كبير من عطش العلوم الشرعية، وهذه المدرسة ستبرد غلتهم العلمية، وهذه المدرسة ستصبح أماً تنجب أطفال الإسلام وحماة الدين الحنيف. أيها المستمعون، يلهج لساني بشكر رب الرحيم ويغمرني الفرح والسعادة إذا أحيطكم علما بأن مدرستكم هذه قد كسبت النجاح الباهر في أهدافها العالية وأغراضها السامية وغاياتها المنشودة، وتطرع منجزاتها العلمية والأدبية صفحات تاريخها الماضي المجيد، وقلب أوراقها إن شئت. وإني أعترف هذا كله مما يعود إلى فضل الله ولأدعية المستجابة للصادقين والصديقين لله درهم. أولئك آبائي
فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. أيها المستمعون، من أهم ميزات هذا الحصن المتين الديني أنه يركز اهتمامه البالغ بتزويد جنوده بالمهارة والبراعة في اللغتين العصريتين، اللغة العربية واللغة الإنجليزية، من خلال الصحف اليومية ودراسة المجلات العربيات الصادرات عن المدارس في الهند وخارجها. أيها المستمعون، أيها الحاضرون الكرام، لن يشك مثقال حبة من خردل من له اطلاع على الأوضاع الراهنة في مشارق الأرض ومغاربها وطولها وعرضها أن الجيل الحاضر في حاجة شديدة وفي حاجة ملحة إلى التزويد بالعلوم الشرعية ومعرفة العقائد الشرعية والإسلامية والأساسية قبل أن يتسع الخرق على الراقع ويشتروا بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا. أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أيها الناس، سنندم من حيث لا ينفع الندم، واعلموا أن العلم الديني والعلم الدنيوي هو خير سلاح وأمضى سيف في كل مكان وزمان. ويؤكد كلامي ما قاله الشاعر: إذا ما أقام العلم راية أمة فليس لها حتى القيامة ناكس. تنال بأمن أمة ملء جفنها، لها العلم إن لم يسهر السيف حارس. وبذا أختتم كلامي المتواضع. أيها المستمعون الكرام، كما أنكم سمعتم أن طالبا قد خطب في اللغة العربية، والآن أنا أريد بعد إذنكم أن أقدم وأن أعرض عليكم نموذجا مثاليا في الخطابة في اللغة العربية. فلذا أنادي الأخ محمد ميزان فليأتي وليتفضل ممنونا ومشكورا.